السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديده. كما قلت لكم وكما وعدتكم كل نهار غادي تكون ماده، واليوم غادي تكون ماده الفيزياء ان شاء الله. الفيزياء هي عكس الماط. علاش؟ لان الماط كتعتمد على دي زاستوس اللي خصك تعرفهم، عادي كتحلوا لك نفس كل التمارين. لكن الفيزياء هي كتعتمد على قواعد اللي خصك تعرفهم وخصك تكون حافظهم، ماشي حتى تمشي تخرج الكونكور عاد انت تبدا تخرج في القاعده وبشويه عليك. لا، خص تكون ديك القاعده حافظه. مثلا غادي نعطيكم امثله من بعد. الشغل ديال القوه ديال الوزن فوق، الا كان مثلا بدون احتكاك، الا كان باحتكاك، خاصك تحفظهم، ماشي يلاه تخرجهم ويلاه تبرهن عليهم عاد تكتبهم في الورقه، لان الوقت ما كيسمحش. عندك 30 دقيقه لكل ماده خاصك تعطي فيها كل شيء، وخصك تجاوب على كاع الاسئله في مده اللي وجيزه، وخصهم يكونوا كلهم صحاح. داكشي علاش اليوم غادي نبدا معكم دروس. واول درس غادي نطرقوا ليه هو الشغل الميكانيك. غنبداو بالميكانيك. اولا بالنسبه لشغل قوه، كيفما كانت هذه القوه، يعني تكون واحد اف عامه كما كانت، شنو هو الشغل ديالها؟ كما قريتو ان الشغل دبليو في اف كيكون هو القوه فوا المسافه اللي كتضرب ديك القوه اللي كتساوي لنا القوه فوا المسافه اب بي. هنا بالمتجهات، الا حيدنا المتجهات غادي نخدموا بالكوسينوس ديال اف القوه، الزاويه بين القوه والمسافه اللي ضربات. مثلا عندي هذا هو المسار اب بي، وعندي هذا جسم، هذا الجسم غادي نربطوه بواحد الحبل، هذا غنسميوه حبل. بغينا اول حاجه كنرسموا بعدا القوه، اتجاه ديال القوه. شنو هو الشغل ديال القوه تي؟ قوه تي هي قوه الحبل، الشغل ديالها كما قلنا هو تي فوا المسافه اب بي اللي ضربات، اللي هو تي فوا اب بي فوا الكوسينوس بين بين تي، يعني بين القوه وبين المسافه اللي ضربات. الا جينا هنايا نشوفوا هاد الزاويه هذه غنتلاقاو هي هذه، لان هادو متوازيين، دونك غنسميو هذه الفا، هي تي فوا اب بي فوا الكوسينوس الفا اللي هي الزاويه بين القوه والمسافه اللي ضربات. هذا شغل عامه ديال القوه. دابا غادي نشوفوا الشغل ديال قوه الاحتكاك. ملي كيكون عندي واحد المسار، يا اما كيقول لك كاين احتكاك يا اما كيقول لك ما كاينش احتكاك. الا كان عندي احتكاك يعني هنايا باحتكاك، وهنا غادي نخدمو بدون احتكاك. باحتكاك يعني شنو؟ يعني ان كتكون عموديه. عموديه على شنو؟ على السطح. ها هو الجسم عموديه على السطح. هنايا الشغل ديال هو شنو؟ قلنا هو فوا اب بي فوا الكوسينوس بين والمسافه اب بي. الا شفنا هنايا الكوسينوس بين والمسافه اب بي هو الزاويه 90، والكوسينوس تاع 90 هو زيرو، دونك غادي تكون الشغل ديال هو زيرو. بالنسبه الى كان عندي احتكاك غنرسمو، عندي هذا هو المسار اب بي، عندي هذا هو الجسم. الا رسمنا غادي تكون هكذا، ديما كتكون هي عكس المسار، الاتجاه ديالها عكس المسار تاع الجسم. و كنعرفوا ان هي اف بلس ار ان، يعني المنظميه بلس اف. هذه كتكون اف اللي كتكون عكس المسار دائما وموازيه للمسار اب بي، و ار ان كتكون عموديه على المسار ولا على الجسم. اذا كتساوي اف بلس ار ان. الشغل ديال غادي يكون هو الشغل ديال اف بلس الشغل ديال ار ان. الشغل ديال ار ان كما كنعرفوا راه هو زيرو، علاش؟ لانها عموديه، دونك غيبقى ليا هو الشغل ديال اف. ولا بغينا نحسبوا الشغل ديال اف، هو كنعرفوا انه هو شنو؟ هو اف فوا اب بي فوا الكوسينوس بين اف و اب بي، ياك؟ الا جينا نشوفوا هنايا الزاويه بين اف و اب بي غنتلاقاو هي شنو؟ هي بي، يعني كوسينوس ديال بي غتكون هي اف فوا اب بي فوا الكوسينوس ديال بي، اللي هي كوسينوس تاع بي هو موان اف فوا اب بي. هاي دبليو في اف كتساوي دبليو في ار. هذه بالنسبه لشغل القوه ديال الاحتكاك. دابا غادي ندوزو القوه ديال الوزن، قوه الثقل اولا قوه الوزن اللي هي بي.
اش كنعرفوا ان الا بغينا الشغل ديال بي كنعرفوا انه هو شنو هو ام جي بلس او موان ام جي فوا الارتفاع، اولا كنا كنكتبوا بلس او موان ام جي زد فينال موان زد انيسيال، ولكن هذه كتكون بحال بحال وما بحال بحال، غير حنا كنخدموا بهذه في الباك خدمتو بهذه. عاوتاني هنايا بالنسبه للقوه ديال الوزن عندنا ثلاثه ديال الحالات. اول حاله غادي نخدموها هي الحاله ديال انه يكون افقي، يعني عندي مسار اللي هو افقي اللي هو هذا، عندي هذا هو المسار اللي هو افقي اب بي، وعندي الجسم هو هذا. اذا بي شنو هو؟ كيكون نازل لتحت، الاتجاه ديالو كيكون لتحت. اذا الارتفاع شنو هو؟ الارتفاع اب بي ما عندي حتى ارتفاع، هو زيرو، ما كاين حتى شي ارتفاع. دونك شنو؟ لان اب بي كيبقى افقي، دونك شنو الشغل ديال بي؟ غادي يكون هو ام جي فوا اش اب بي اللي هو زيرو. اذا في الحاله ديال افقي كيكون عندي الشغل ديال الوزن بي زيرو. ندوزو للحاله الثانيه واللي الا كان مائل بزاويه الا كان مائل بزاويه شنو هو؟ الا كان المسار اب بي مائل بزاويه، عندي هذا هو المسار. نعطيو امثله. عندي هذا هو المسار اب بي، هذا هو الافقي، وهذا هو المسار اب بي. عندي الجسم هو هذا اللي غيهبط ليا. دونك شنو هي القوه؟ قلنا القوه غتكون هابطه لتحت. دونك الشغل ديال القوه بي غادي يكون هو شنو؟ كما كنعرفوا انه هو ام جي اش اب بي. وشنو هو هنايا الارتفاع؟ كنعرفوا ان هذه هي زد انيسيال، غيهبط ليا حتى لهنا، هذه هي زد فينال. دونك هذا هو الارتفاع اش اب بي اللي كنقلبوا عليه، هو هذا الارتفاع اش اب بي. شنو هو؟ هو عندي هذه هي الفا، ناخذ هذه هي الزاويه الفا، وعندي هذا هو اب بي. كنعرفوا ان السينوس ديال الفا هو شنو؟ هو اش اب بي مقابل على الوتر اللي هو اب بي. دونك اش اب بي غيساوي ليا سينوس الفا فوا اب بي. هادشي خصو يتحفظ. دونك الشغل ديال بي غيكون هو ام جي، ان هنا هابط دونك غتكون بلس ام جي سينوس الفا فوا اب بي. هذا بالنسبه للشغل ديال قوه الوزن الا كانت مائل بزاويه. دابا الحاله 4 وهي الا كان المسار عباره عن قوس. هنا عاوتاني كاينين بزاف ديال الحالات في القوس. نعطيو الحاله الاولى هي الا كان عندي، غتكون هذه حاله 1، الا كان عندي القوس هو هذا والمسار اب بي هو هذا، غتكون هذه هي ار الشعاع، وهذا هو ار. هي ما رسمتوش مزيان انا، هذا هو ار وهذا هو ار. هاد الحالات غادي تصادفوهم بزاف في التمارين. دونك هنايا اش اب بي شنو هو هاد المسافه هذه، جا من هنا لهنا، هبط من هنا لهنا. دونك اش اب بي شنو غادي تساوي؟ هي هاد المسافه. اذا اش اب بي غتكون كتساوي ليا ار اللي هو الشعاع ديال القوس. اذا دبليو في بي هنايا في هاد الحاله غيكون كيساوي ليا ام جي ار. ها حنايا ندوزو للحاله الثانيه ديال القوس. الا كان عندي قوس اللي على هذا الشكل هذا، مثلا اب بي المسار من هنا لهنا، قطع ليا هذا الجسم هذا، قطع ليا مسافه من ا لبي، وعلما ان هذا هو القوس، هذا هو ار الشعاع ديال القوس، وهذا كذلك هو ار، وهذه هي الزاويه تيتا. هادو هما تلقاوهم بزاف هاد الحالات في التمارين وخصكم تحفظوهم. اذا شنو هي المسافه اللي قطع؟ هي هاد المسافه اش اب بي، هبط ليا من هنا لهنا. اذا هذه هي المسافه اش اب بي اللي قطع. اذا اش اب بي غادي تساوي ليا هي هاد المسافه هذه كلها ناقص هاد المسافه، وهاد المسافه هي ار ناقص هاد المسافه الصغيره من هنا لهنا، قلنا هي هاد المسافه وهاد المسافه.
هي هاد المسافه الكليه ناقص هاد المسافه الصغيره باش تعطيني هاد المسافه الصغيره. دونك هي ار ناقص هادي، وهادي شنا هي ار كوسينوس تيتا. باش تبان لكم الكوسينوس ديال تيتا هي شنو؟ هي هاد المسافه هادي نسميوها مثلا حنا اش عاديه على شنو؟ على الوتر اللي هو ار، على الوتر اللي هو ار. دونك هاد اش هادي كتساوي لنا كوسينوس تيتا فوا ار، اللي غنعوضوها هنايا غتعطيني ار كوسينوس تيتا، غنعملو ار هي واحد موان كوس تيتا. هذا هو الارتفاع ا بي. اذا شنو غادي يولي الشغل بي؟ غيولي ليا هو ام جي ار ان موان كوس تيتا. هذا بالنسبه للارتفاع ا بي. هذه الحاله الثانيه. بالنسبه للحاله الثالثه اللي تاهي كتشبه لهاد الحاله، كيختلفوا غير في شي حوايج. غيكون عندي نفس القوس، غير غادي تكون شنو غادي نبدلو هنايا؟ غادي نبدلو هذه هي ا كيجي ليا من هنا لهنا، هذه هي ار شعاع ديال القوس، وهذا هو ار شعاع تاع القوس. هنا شنو اللي غادي يكون بدل؟ هو الزاويه تيتا ما غتبقاش ليا هنا، غتولي ليا هنا. هذه هي اللي غادي نسميوها تيتا. هذه هي غيكون عندي مثلا تكون عندي هذه الزاويه هي اللي معروفه، هي اللي كنعرف. التمرين عطاوني هذه الزاويه ما عطاونيش هذه الزاويه. شنو غادي يكون؟ نفس الحاله، يعني هذا هو اش ا بي، نفس القضيه. اش ا بي هي شنو؟ هي هذه المسافه الكليه هي ار مو هذه المسافه الصغيره اللي غادي تكون خدامه بالسينوس ديال تيتا فوا ار، لان كنعرفوا ان هذه المسافه هذه المسافه نسميوها مثلا واحد لو كرونطاج غتساوي لنا شنو؟ هي عفوا الكوسينوس ديال تيتا، لا السينوس لان هذه مقابله ليها، السينوس ديال تيتا. السينوس ديال تيتا هي شنو؟ هي هذه اللي مقابله لها هي لو كرونطاج على الوتر اللي هو ار. امبليك كوا ان اش هي سينوس تيتا فوا لو ار. غنعوضوها هنايا كما هنايا، دونك غنعملو موا سينوس تيتا. هذه هي الحاله الثالثه. شنو غادي يولي ليا الشغل بي؟ غيولي ليا هو ام جي ار 1 موا سينوس تيتا. غندوزو الحاله الرابعه، وهي الا كان فيها المسار ا بي هبط لتحت، يعني الجسم كيهبط لتحت. هو المسار عباره عن قوس، ولكن الجسم كيهبط لتحت كينزلق. غادي تكون بي هنايا، هذه هي المسافه اللي ضرب. دونك هذا هو الشعاع اش ا بي، هذه هي المسافه اللي قطع زد انيسيال ناقص زد فينال، علما ان راه هذا قوس. اذا هذه غتكون هي ار، هذه المسافه غتكون هي ار، وهذه المسافه غادي تكون هي ار، وهذه كذلك هذه المسافه هي ار. اذا انا بغيت اش ا بي اش غيساوي ليا؟ غيساوي، وهذه نسيت، هذه هي تيتا، هذه هي الزاويه تيتا. هاد المسافه اش ا بي اش غتساوي ليا؟ هي هاد المسافه هذه. وشنو هي هاد المسافه هذه؟ الا لاحظتوا هذه تيتا غتكون كتساوي هذه هي تيتا. الا لاحظتوا اش ا بي اش غادي تساوي ليا؟ هي سينوس ديال تيتا فوا ار، سينوس ديال تيتا فوا ار اللي هو الشعاع. علاش؟ لان سينوس تيتا اش غيساوي ليا؟ سينوس تيتا هو المقابل، هو اش ا بي على الوتر اللي هو ار. اذا تلاقيت اش ا بي اللي غتساوي ليا سينوس تيتا فوا ار. دونك كخلاصه الشغل ديال بي في هاد الحاله غيكون هو ام جي اش اللي هو سينوس تيتا فوا ار. وهذه هي الحاله الاخيره. خصكم تحفظوا هاد الحالات، 4 ديال الحالات اللي درنا في الحاله تاع القوس. وشفنا 2 حالات، وحده كتكون فيها افقيه وحده كتكون فيها الا كان المسار فيها مائل. غادي ندوزو دابا المبرهنات الطاقه الحركيه، نعطيو عليها حتى هي خلاصه حتى هي في الدروس ديال الميكانيك. مبرهنات الطاقه الحركيه اش كنعرفوا ان مبرهنات الطاقه الحركيه كتكتب على شكل دلتا او سي. التغير ديال دلتا او سي كيساوي ليا مجموع الاشغال، ياك؟ هذه بالنسبه لقوه ثابته، هاد القوه اف هي قوه ثابته. اذا دلتا او سي هو شنو؟ هو او سي فينال اللي هو مثلا ناخذ هو بي
ناقص او سي انيسيال اللي هو النقطه ا كتساوي ليا مجموع الاشغال غالبا كيكون الشغل بي زائد الشغل اخ اللي هو ديال الاحتكاك زائد الشغل ديال ناخذ شغل عامه اللي هو مثلا ناخذ الشغل ديال اللي شفنا في الاول ديال الحبل. اش غيساوي ليا بي بالنسبه لبي هو قلنا بلوز او موان ام جي اش هذه راه كتحفظ ناقص الشغل ديال ار قلنا الا كان عندي احتكاك كتكون هي الشغل ديال اف اللي هو موان اف فوا ا بي. وبالنسبه لتي قلنا هي تي ا بي فوا الكوسينوس ديال تي بين تي و ا بي بين المسافه والقوه بين المسار والقوه عفوا. دابا غادي نشوفوا بالنسبه للدوران. بالنسبه للدوران شفنا ان الشغل ديال واحد القوه في دوران يعني كتدور على واحد المحور هي العزم ديال اف العزم ديال القوه فوا دلتا تيتا اللي هو علما ان تيتا هي الزاويه اللي كتدور بها هاد القوه حول داك المحور. بالنسبه للعزم تاع اف تاع القوه كنرمزوا له باف فوا المسافه اللي غادي تقطع فوا دلتا تيتا. هادشي راه قريتوه. اذا اش غتساوي ليا كنعرفوا ان دلتا او سي كتساوي ليا لا سوم ديال مجموع الاشغال ياك. دلتا او سي في الدوران قلنا كنبدلو ديك في بدلتا جي يعني ان دومي جي دلتا فوا تيتا فينال او كاري موان ان دومي جي دلتا فوا تيتا انيسيال او كاري كتساوي ليا مجموع الاشغال. وكنعرفوا كذلك ان الشغل اللي لنا هو العزم فوا دلتا تيتا اذا مجموع العزوم فوا دلتا تيتا. هذه بالنسبه للدوران. وهذه بالنسبه ل او سي انا ما رسمناش او سي هي ان دومي ام في بي او كاري موان ان دومي ام في ا او كاري. هذه بالنسبه للقوه اللي هي ثابته. غادي ندوزو للتطبيق لداكشي اللي درنا قبيله اللي غادي هذا التمرين غادي يكون فيه مبرهنات الطاقه الحركيه واساس فريني غادي نديرو فيهم هاد جوج دروس. قال لك ينطلق الجسم بدون سرعه بدئيه. عندي واحد الجسم كينطلق بدون سرعه بدئيه لينحرف فوق المسار ا بي. عندي واحد الجسم جاي غينحرف ليا في واحد المسار ا بي بدون سرعه بدئيه وبدون احتكاك. اولا قال لك حدد ليا في بي. بغيت في بي شنو هي في بي؟ هي السرعه اللي غيوصل بها هاد الجسم للنقطه بي. اولا كنعرف غادي نخدموا حسب مبرهنات الطاقه الحركيه. كنعرفوا ان دلتا او سي يعني ان دومي ام نيشان بلا ما تكتب داكشي هذا الوسخ ان دومي ام في بي او كاري ناقص في ا او كاري كتساوي ليا مجموع الاشغال. شنو هو الشغل اللي عندي؟ مثلا هذا هو الجسم. شنو هو الشغل اللي عندي؟ عندي اول شغل هو بي ها هو بي وعندي ار عمودي. علاش ار ان؟ لان قالك بدون سرعه بدئيه. اولا اذا في ا غتساوي ليا زيرو. الا قريتي المعطيات عندي بدون سرعه بدئيه اذا في ا كتساوي ليا زيرو. وعندي بدون احتكاك يعني ار كتساوي ليا زيرو. عندي دبليو ديال بي اللي غيبقى ليا عندي ان دومي ام في او كاري في بي او كاري. علاش؟ لان في ا كتساوي ليا زيرو كتساوي ليا الشغل تاع بي. عندي هذا قوس. اذا غادي نشوفوا الحاله من الحالات اللي درنا قبيله. دونك عندي تيتا هنايا. اش كتفكركم الا كانت عندي تيتا هنايا وعندي المسار عفوا انا خدامه هنا نسيت انا تحط لي خدامه هنا. المهم حنا باقيين في المسار المنحرف. فاش كتذكركم هذا المسار المائل بزاويه شنو هو الشغل ديالو؟ مسار مائل بزاويه الشغل ديالو هو ام جي فوا اشنو فوا هاد اش ا بي. هذه هي اش ا بي. وشنو هي هاد اش ا بي؟ قلنا هي سينوس الفا فوا المسافه ا بي. اذا الى عوضنا هنا غنتلاقاو ان ان دومي في بي او كاري غتساوي ليا ام جي سينوس الفا فوا المسافه ا بي. غادي تمشي ليا ام مع ام غتولي ليا في بي غتساوي ليا لا راسين ديال 2 جي سينوس الفا فوا ا بي. وهذا هو التعبير ديال ا بي ديال في بي اللي وصلنا ليه في الاخر. راه ديما في لي كونكور كتلقى كيقول لهم حدد ليا في بي دائما. في السؤال الثاني قال لك ان الجسم اس انزلق ليا من المسار ا بي
وداز ليا المسار اللي هو ديال القوس اللي هو بي سي او، وقال لك ان هذا المسار بدون احتكاك، الجسم كيتحرك فيه بدون احتكاك. شنو هما لي موكلي ديال هذا التمرين؟ اولا عندي بدون احتكاك، اذا شنو غنستنتج بدون احتكاك؟ ان ار الشغل ديال ار غيساوي ليا زيرو ياك. اذا تعبير في سي، شنو هو تعبير في سي؟ عندي اولا الجسم جاي لي من نقطه بي لنقطه سي، وعندي في بي راه تلاقيناها باقي ليا غير في سي. اذا دائما مبرهنات الطاقه الحركيه، حسب مبرهنات الطاقه الحركيه عندي في سي au carré moins VB au carré facteur de 1 demi M كتساوي ليا شنو؟ الشغل B زائد الشغل R، وبما أن بدون احتكاك إذا الشغل R غيساوي ليا زيرو. إذا WP هو MG فوا الارتفاع AB، عفوا الارتفاع BC لأن انتقلنا حنايا من AB ل BC، الارتفاع BC. إلا جينا نشوفو هنايا الارتفاع BC شنو هو؟ هو هذا الشيء، هذه هي المسافه اللي قطع، هذا هو ارتفاع بي سي اللي انتقل منه، يعني مشى ليا زد انيسيال هي بي لزد فينال اللي هي سي، دونك هذه هي المسافه اللي قطع. اذا شنو هي هذه المسافه؟ كما قلنا في حاله من الحالات اللي درنا قبيله، هي هذه كلها اللي هي ار ناقص هذه، وهذه شنو هي؟ هي كوسينوس تيتا فوا لو ار. اذا اش غادي تكون؟ هي ار هي ام جي ار moins facteur de R moins R fois cosinus ديال تيتا اللي هي ام جي ار ان موان كوس تيتا. اذا في سي اش غتساوي ليا؟ غتساوي ليا غتمشي ليا بعدا هنايا في سي او كاري موان في بي او كاري فاكتور الان دمي ام غتساوي ليا ام جي ار ان فاكتور دو 1 موان كوس تيتا. غتمشي ليا ار ام باردون ام ار راه باقا غتمشي ليا ام غتطلع جوج لتما، دونك غتولي ليا في سي او كاري هي في بي او كاري بلس 2 جي ار 1 موان كوس تيتا. وغادي نحيدو الجذر، غادي نحيدو او كاري ونرفعو الجذر، هي في بي او كاري بلس 2 جي ار 1 موان كوس تيتا. وهذا هو التعبير ديال في سي، هذا هو التعبير ديال السرعه في لو بوين سي. اذا قالك حدد لي التعبير ديال ار، القوه ار اللي هي قوه الاحتكاك بدلاله في بي، و ار اللي هو الشعاع، و اش اللي هو الارتفاع. هادشي كله غادي نديروه في معلم فريني باش ناخذ فكره على معلم فريني. المراحل اللي غنتبع في هذا السؤال هي اولا انني نحدد او نمثل المماسين اللي هما ان و طو، غادي نحددهم. هادو هما المماسين، اول مماس كيكون دايز من الوسط ها هو، والثاني كيكون عمودي عليه. الا ما جبتهمش عموديين مزيان ماشي مشكل. اذا هذا هو ان وهذا هو طو ياك. هذه هي تي. ثانيا غادي نمثلوا القوى اللي هما بي و ار، ها هي ار وها هي بي نازله لتحت. ثالثا غادي نمثلوا الزاويه تيتا، راه هي مثلناها هي هذه تيتا. بعد غادي نحددوا التعبير تاع ار في معلم فريني. اذا غادي نقص الاسقاط ديال ار في المماسين او على المماسين طو و ان، غنفرقوهم. غنديروا الاسقاط على ان والاسقاط على طو. بي بلس ار كتساوي ليا ام فوا ا ان، يعني بي ان بلس ار ان غتساوي ليا ان فوا ا ان. بي ان هي ام جي كوسينوس تيتا بلس ار ان هي موان ار كتساوي ليا ام في او كاري سور بيتيت ار. علاش؟ لان في اساس فريني شفنا ان بي ان اش كتساوي ليا. الا جينا هنايا بي ان درنا الاسقاط غنتلاقاو هي هذه، لان ان هابطه لتحت هذه هي ان، الاسقاط غادي تكون هابطه لتحت هي هذه، دونك هذه هي بي ان.
بالنسبه ل بي ان هي ام جي فوا بي ان. بي ان الا درنا الاسقاط غنتلاقاو هي كوس تيتا. وبالنسبه ل ار الا شفتو الفوق هي عكس ان، دونك موان ار. وكنعرفوا ان ا ان كتساوي في او كاري سور غران ار، اي كنعرفوا ان ا تي هي دي دو في سور دي تي. هادشي راه قريتوه. جينا نديرو الاسقاط على طو غادي نتلاقاو ان بي بلس ار كتساوي ليا ام ا طو، هي بي طو بلس ار طو كتساوي ليا ام ا طو. بي طو هي شنو؟ هي ام جي فوا سينوس ديال تيتا. ها هي بي طو هي هادي، و تيتا غادي تولي هي هادي. سينوس راه هو المقابل، اذا سينوس ديال تيتا بلس ار طو. ار طو كما كتشوفوا فين هي ار هي هادي، ها هي بين الزاويه بين المماس طو و ار 90، دونك غادي تكون كتساوي ليا زيرو. هادي زيرو كتساوي ليا ام ا طو اللي هي دي دو في سور دي تي. انا شنو بغيت؟ انا بغيت ار. هنايا ما عندي غرض بار، علاش؟ الا ما تلاقيتش التعبير تاعها، دونك غادي نخدم بهذا التعبير ديال الاسقاط على ان. اش غادي تعطيني ار؟ ار غتكون كتساوي ليا ام جي كوس تيتا ناقص ام في او كاري سور بوتيت ار اللي هو الشعاع. وهاد في هادي غتكون هي في ديال لو بوين سي، لو بوين الاخر في سي. هنايا قالك حدد ليا التعبير تاع ار بدلاله في بي و ار و اش. انا عندي هنايا بدلاله في سي، اذا غادي عندي ديجا التعبير تاع في بي بدلاله في سي. غادي نعوضو، عندي ار سي هي ام جي كوس تيتا موان ام في سي او كاري سور بوتيت ار. وعندي نعلم ان او حسب ما سبق ان في بي في سي عفوا كتساوي ليا لا غاسين ديال في بي او كاري بلس دو ما عقلش بلس 2 جي ار 1 موان كوس تيتا. غنعوض انايا غتولي لي ار سي كتساوي ام جي كوس تيتا موان ام في سي او كاري. غادي تحط العادي او كاري يمشي للجذر، اذا في بي او كاري بلس 2 ام جي ار 1 موان كوس تيتا سور بوتيت ار. و جي 1 موان كوس تيتا موان ام في بي او كاري سور ار. عملنا بام عفوا هنايا، حتى هنا راه عملنا بام، دونك غتولي ليا ام جي كوس تيتا موان 2 جي موان 2 جي كوس تيتا موان في بي او كاري سور ار. وهذا هو التعبير ديال ار سي. كان هذا هو الفيديو ديال هذا النهار، كنتمنى انه يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا معايا، وان شاء الله نتلاقاو غدا فيديوهات جديده وفي مواد جديده. الله يعاونكم.